صح صح ابو منير، يا مرحبا يا ابو منير. صح على شاي. مرحبا. صح على سعد الله اللهم لا حسن. ايش حالكم يا الربع؟ انت قايم معذور من؟ قايم من الساعة 5 مع طيور الفلاح. رايح لمغسلتي اشوف كم التجارة. قابل ذاك اشرح مع الفلاح ماني من هذول العيال. يرجل الله طحله. اشرحوا قسمك زين ولا زين؟ لو انها مش عاو اشرح. روح سلطان قمت على كمية الساعة 5. رياكشنات. فالكل قايم له شخي. ها؟ الكل قايم الغرفة تقول كذا تنتفخ ايوه من الشخير. يا رجال فقوم. هذه قايم. ترى ما هو معنا هو. هي اسمع ما هو معنا هو. ايه من؟ حتى انا والله شخيري ها معكم. لكن قمت رحت تجارتي مغسلتي تعرف يا ابن. ايه لا تجارة. لازم لازم توقف على حلالك توقف على حلالك. لكن لازم تشيك على حلال. لازم تشيك. نفس ما انت تشيك على الشامخه. مرحبا ما شاء الله ابو خرصان. قرب واروح بحلالي ابشركم يا الدخل انا طيب. يوه طيب ما فيها كلام. والله سلام يا اخوي عنده اسلوب زين. الشيبان. عنده تسويق ما هو الا عنده. انا حاضر معنا. سيق طيب. عنده تسويق الربع ما هو بالله عنده. ما بصاحب. ايش يقول؟ زين عندنا وش لا بعد يقول تعال تعال مجاني يا رجال. انت دخلت تسويق دعوه مميز له. مميز له جاز لك ب 800 ولا 1000. حلو. هاي التجاره لازم يا ابو منير. لا اهم شيء يعطيك شعور انه مجاني تستانس. كيف عجلان؟ اهم شيء عجلان كيف ابو خالد عجلان كيف؟ توازن بين الاقتصاد العملات. لازم العملات والتجاره. اسمع انا جاني طرف علم. ايش؟ ان السعر 1000 2000 يدبل راح هناك يدبل. يعطيك العافيه 2000. ابو خالد راح يبيض وجهه. وجهي 2000. خلي الرابط كله من لا ارت الشيء لا هذه بس البلا يا ابو مهدي. الشيء ذو هذه ابو مهدي جزيت كل يوم. عجلان جبتها. اي والله. بدك ادولها. انت 2200. تسجل انت تسجل هنا 1000 ولا رحت عند البنك سجلتها 2000. بعلمك انتم كريمين وانا استاهل. كل انت تدور علته غير موسى فلاح والشركه اللي دب الوجبات عليهم. لا والله دياء ما شاء الله تبارك الرحمن عليه. سلطان قولوا ما شاء الله قولوا ما شاء الله لا حد يكون سكر. يحط الثوب ب 2000 قلت يا لبيه يا سعداء 2000 بسيطه. لكن لكن اما مهدي 15 والشركه لو يحط عمله واحده كنا حاطين الحمد ب 15 صافين برا غالي. يا سلطان ترى قد تكفلت لي